السلام عليكم، مرحبا بكم معنا فيديو جديد. ان شاء الله اليوم الفيديو غادي يكون مختلف على الفيديوهات اللي قبل. بغيت شوية نبدل من le contenu. صافي، واحد شديني وتفكر بغيت ندير شي واحد شي prank، وكنفكر نفكر وما عرفت لمن. والصراحة هاد ال prank فكرت ولقيت بلي غنديرو لماما. صراحة دابا يعني فهمتي، انا هنا بوحدي و زعما يعني كنكبر ولادي بوحدي هنايا، وانا زعما الزوج كريم، ولكن ملي كيكون الزوج كريم في الخدمة الضغط كامل يعني كيكون عليا، فهمتوا؟ كنبقى انا اللي مقابلاهم وكل شيء. ايوا قلت شنو ندير شنو ندير؟ قلت غادي نقول ليها راني جايني bébé ثالث في الطريق. الله يحفظني، الله يحفظني اختي، الوليدات زوينين ولكن كيطلبوا واحد الجهد وواحد الطاقه، و surtout الانسان اللي ما عندوش العوين صعيبة صعيبة صعيبه، الصراحة الله صعيبة بزاف. يعني ما كاينش العوين وبجوجهم تقريبا راه بحال عندي التوام، راه ماشي التوام وكاين بيناتهم عامين ونص، نقولوا 3 سنين، 3 سنين. هو في 2020 2023 كاين بالضبط عامين ونص يعني بيناتهم. ولكن عرفتي راه surtout هاد الايامات ملي بنتي تبارك الله هي دارت الرجيلات وداكشي عندها عام ونص، صافي هبلوني، وهي فرغوات وهو مشطون، ولكن هي كنقول لهم قبيحه، فهمتوا؟ ايوا صافي، وعرفتي فاش كتهضر معايا وهادي داروا ليا فعلوا ليا تركوا ليا على ولادي هادي، وكتبقى تسمع تتغوت، وعرفتي كتقول لي باز ليك. وانا بغيت نجرب، انا صراحة ما كنقدرش نقول لا، حتى ملي كنت بصح زعما غادي تجيني يوري ويجيني ميلو ما كنتش كنقدر نقول لها زعما الكلمة ونجرب. اتفقت مع اختي الصغيرة كاينه في الدار وقلت لها واش كاينه ماما؟ قالت لي اكل بغيت ندير لها prank وغادي نعيط ليها في الميسنجر من هاد التليفون الاخر، انا عيط ليها وغادي نشوفو. عاد شوية الحشمة والخلعه بحال راه بصح. ايوا نشوفوا شنو ردة الفعل ديالها. المهم عندي دابا نقلب على اختي في الميسنجر حيت ما نقدرش نعيط لها في الواتساب، الواتساب مخدمه في التليفون هذا اللي كنصور به. ايوا غادي نجربو. ايوا ناري ناري بحال بصح، يا ربي السلامه، جاتني الضحكه، جاتني الدغدغات في كرشي. ما قدرتش ندير appel vidéo، عرفتوا علاش؟ حيت فيا الضحكه. بلاتي بلاتي، only this time. كيصوني، جات طلعت معايا حرارة في وجهي. يا ويلي هادي مالها ما تجاوبش؟ او زعما راه صيفط لها message وصيتها. يا ويلي يا ويلي، خاصني دابا نعاود نصيفط لها من هاد التليفون هذا. المهم راه صيفط لها message، قالت لي attends، يلا دخلت وقال الميساج ما كانش عندها. ناري ناري على plan. كنهضر معكم بيت النعاس حيت خليت الدراري في الصالون بحق ماشي بوحدهم، خليتهم في الصالون. ايوي هادي الشبقه ما جاوبتش اختي، ال audio يمشي في الهضرة عليها. عيطات ليا من التليفون الاخر، انا نعاود نعيط لها من هنايا. save هو مشات، ملي بغيت انا نعيط ليها مشى، هادشي غادي بالمقلوب. المهم رجعت لي الخلعة، انا رجعت لي خلعه، انا نعيط لها عاوتاني. كتبت لي coucou عيطي. تن تن هاي من تعيط لها شنو طلعتني حرارة والله. يا ويلي فقصة الفقصة وحق الله. ما لاباس والو، كلشي بخير. مالكي؟ ما ماليش وين، علاش مالي؟ خلعت مالك؟ علاش تخلعتي؟ لا تتكلمي بنتك مع تمارة. اه، راه مشيت اليوم عند الطبيبه. ايوا. وقالت لي جايك ال bébé الثالث. ايوا، الله يسخر. اويلي على الله يسخر. الله يسخر، واش غديري؟ اويلي، علاش غندير؟ ايوا، صايبي ليا الوراق. نصايب لك الفيزا تجي ولا خلي لك هاد الجوج ونهرب ونرجع. صافي، هذه بغيتي. وانا قلت نقول لماما تشبعني معيار. لا حاجه. ايوا. ماشي، لا حاجه. ما جاتك لا سخفه لا والو. ما جاتني حتى حاجة اختي، الله يكون لك عوين، ما يجعلك يسهل. امين امين. يسر لك. والله الا اختي صدمتيني، صحابي انا نتشبع معيار. والله ما كان معيار ولا والو، كلشي ديال الله، نعمه من عند الله سبحانه وتعالى. اويلي، وهاد جوج الحلاقط هادو. حنا تنقولوا كلامنا كلام الله اللي بغيت فيه. نسخن الطرح. oui، راه داكشي اللي كاين، بصح ايوا داكشي اللي كاين. ايوا اش غنديرو؟ الحمد لله. وعلاش تخلاتي؟ ما تخليش. ايوا داكشي اللي كاين، اش غندير؟ ايوا اش غنديرو؟ لا طلعت، ما طاحت لا الدريه ولا شي حاجة ولا هذا ولا هذا. ايه، لا لا، ويلي، انا مقابلهم النهار كامل، فين يطيحوا؟ ايه والله خليها. وانا ويلي صاحبتي، وانا وحمي صعيب، ويلي. تما ربي تما. انت هنا، انت تما. Oui، فيوري وشي طرا ليا، وكان معايا دري واحد ودابا جوج. ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد، هادشي اللي كاين. oui، داكشي اللي كاين، اش ندير؟ والله الا قلت انا شبعني ماما معيار، صدمتيني اختي. لا حال شاوي، الله ودي، هذاك هو النهار الكبير. oui، وليت بحال القند قنيه صافي. لا، ايوا هادشي اللي كاين، ايوا تتسنى راه باركه. 40 دقيقة. اش نجيبهم ليها تحضيهم؟ تسناني اش نقول لها، عشان نعاود لها. ايوا اش ندير لك؟ عاد نضحك معاك، بغيت الله نشد يسعدك. فيك، بغيت ندير لك مقلب. لا لا، دير راسك. قالتها لك بنتك، ما تقوليش لي ما يمكنش. والله ما قالت لي، يلا عطيني شي مصيبه. اويلي، الله ينجيك، الله يحفظك، اويلي. قلت لها شوفي، قلت لها مصدومة الخانزه مونيوف. اويلي، هادشي يدوز على المباشر، ما تقوليش لها هادشي. زربتني قلت لك لاباس، ما طاحت لا شي الدريه. ولا لا، عرفتك ما عرفتي انت، وانا باغا نديرو لك كل نهار، تقول لها فينا خارجه خارجه. ويلي اختي بزاف، قلت لها البارحة وماما ديما خارجه. يا وراه البارح خرجت من ديما خارجه. وشحال من مرة صاحبتي، شحال من مره. ايوا الصراحة ما كانش عندي تليفوني، يلاه جبت التليفون هذا. البارح الجمعة مشيت الدار. ايوا كل نهار وفين. ايوا بصح. اش غنديرو؟ ايوا صافي، صدماتني ردة الفعل، صدماتني. قلب الله يديروك بصح. الله يحفظك اختي. اويلي، وتا سيدي عبد الرحمن اللي مشي ليه، وتا سيدي عبد الرحمن اللي مشي ليه، شدوني فيه ملي جاوني الجعره ما سدوه. لا لا اختي، الله يحفظني. داروا تحفه، راه الناس يمشيو ليه. oui، ولا زوين شفتو. نهار تجي ان شاء الله سيري ليه تصوري فيه. ان شاء الله. في الاول عمرني ما دخلت ليه، ما نقدرش ندخل ليه، كان كيخلع. مازال دابا ça va، دابا شويه. لا لا، دابا تبارك الله، ولا داكشي ديال الاثارات ولا داكشي تحفة ولا مكتبه ولا فهمتي. وانا غادي ندير لك غير مقلب، وجاتني السخفه وطلعت لي السخانه. الله العظيم. غادي نخرج، قلت لي نهار الاثنين نمشي عند الطبيب فلان فلاني، الطبيب فلان فلاني، الطبيب فلان فلاني، كنت عليا الطب نهار. لا لا، ديال يوري، داكشي ديال يوري، اليوري كلشي يوري، داكشي ديال يوري. يلا بسلامه، الله يعاون. غادي هي مقلب face à face، ما عرفتي. اويلي لا، وجاتني السخفه صاحبتي، في التليفون طلعت لي السخانه والحالة وفاجيني الضحكة انايا. يلا بسلامه بسلامه. راه الضحكة باش تثبت راسي، راه الضحكه. قلت شفت تبكي، قالت لي لا، لاش دارها شي حاجه؟ قالت لي لا، حتى شنو؟ قلت لا لا، زعما طاحت الدريك، ما تزعلش، ما الدريه طاحت ما هادي. انا دخلت، انا بصراحة دخلت. وملي قلت الو ماما تضحكي، راه تبتيني. باش الضحكة مشكله. ايوا صافي، يلا سير، الله يعاون، يلا. هكا. يلا بسلامه هبه، نتلاقى. سلامه. بسلامه. ايوا خوت، ما صدقش، عرفتي صحابية تشبعني معيار. هادي ما تنشك عليها، داروا لي فعلوا لي. قلت صافي تقولي داكشي اللي باقي، انتيا مضاربة مع دوك الجوج، بقى لك تزيدي. ايوا اختي تصدمت، والله الا تصدمت. المهم ما عليناش، نتمنى ان شاء الله هاد ال prank يكون عجبكم، واخا ما زعما تصدمت صراحه، كنت نتسنى شي ردة الفعل قويه، dommage dommage. المهم ان شاء الله نتمنى يكون هذا الفيديو يعجبكم، نتمنى ال concept ديالي يكون كيعجبكم. ما تنساوش ديروا des likes، comment باش يطلع l'algorithme ديال la chaîne وتوصل لناس اخرين، ديروا ال partage الى عجبكم الفيديو لناس اخرين. ايوا هادشي اللي كاين، و نتمنى ان شاء الله ال concept ديالي يكون زوين. ايوا يلا نخليكم دابا، bye.